لله المتفرد بالعظمة والجلال والبقاء والدوام، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، ويصرف الشهور والأعوام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. عباد الله، إن القرآن الكريم هو أول مصدر من مصادر الشريعة الإسلامية، ومعجزة الإسلام الخالدة، وإنه نعمة باقية وعصمة باقية، وحجة بالغة ودلالة دامغة، وهو شفاء لما في الصدور. قال تعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. إن هذا القرآن أنزله الله تعالى في هذا العالم ليكون منهج حياة هي خير حياة وأسعدها، ومرشدا إلى سبيل هي أقوم سبيل وأنجحها، يهذب النفس ويزكيها، ويقوم الأخلاق ويعليها، يقود من اتبعه إلى سعادة الدارين، وينجيه من شقاوة الحياتين. قال تعالى: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. قال: إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. عباد الله، إن القرآن الكريم هو محور الأمة الإسلامية، وقلبها النابض الخفاق، ومرجعها الأم الأصيل، ومحركها المؤثر الفعال. قد ربط الله مصير هذه الأمة بهذا القرآن، ففيه عزتها وكرامتها وسعادتها وهناؤها ونجاحها وفلاحها. لقد جاء في الحديث عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. فمن قدر هذه النعمة العظيمة الجليلة حق قدرها، وقام بالقرآن آناء الليل وأطراف النار، وطبق أحكامه ونفذ قوانينه على حياته، فهو فائز بسعادة الدارين. ومن تغافل عن هذا القرآن ولم يؤدي حقه فهذا القرآن حجة عليه، وذلك هو الخسران المبين. بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحب أحبهم، ومن أبغضهم فببغض أبغضهم، وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة،
والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية، واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.